السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الدرس هذا إن شاء الله راح نتعلم ال for statement or for loop. ال for loop هو تقريبا مشابه لل while statement، حلو، لكن في فرق بسيط، وهو ان ال for يستخدم دائما يستخدم حق الارقام. ال while statement ممكن يستخدم فيه كلمات، ممكن يستخدم فيه مقارنة values مختلفة، انواع مختلفة يعني من ال values او ال data type اللي تعلمناهم سابقا. اما ال for loop it's specific، حلو، او it's built for numbers. حلو، هو ال form الخاصة في ال loop، ال for loop. عندي هنا initialization يعني تعرف متغير. حلو، هني ال condition اللي هي حالة ال check نفس اللي موجود في ال while، وهني increment، هل تبي تزيده، هل تبي تنقص ال value هذا. على سبيل المثال ابي اقول integer، زين، طبعا اقدر اقول float عادي، في راح يسوون هذا، او double، مهم رقم integer مثلا t equal to 0. لازم ال t هني تحط لها قيمة عشان تمشي معاك على standard. اذا تحطها من دون قيمة راح ممكن تاخذ اي شيء في ال memory، ممكن يكون رقم مليون تاخذه وتسجل فيها، فانت تحتاج ان تحط لها number zero. ال condition نبي نسوي check في حال ان t اصغر من 10 run the code، في حال t اكبر من 10 او equal to 10 stop the code. فراح نقول له t اصغر من 10، انزين، run the code. انزين، انا الحين راح انتقل من 0 لل10، فاذا راح انتقل من الصغير للكبير فلازم شنو؟ ازيد ال t كل مرة في زيادة واحدة، t plus plus. حلو، ال line هذا يغنينا عن ثلاث اسطر كنا نسويه في ال while loop. ال while loop كنا نعرف متغير برا x equal to 0 مثلا، حلو، بعدين نسوي ال while، هني عندنا ال condition اللي هي x اصغر من 10، حلو، وهني عندنا t plus equal 1 او t equal t plus 1. هني بالعكس، sorry، او sorry، هذا x مو t، شلون t؟ x t x plus 1. حلو، يغنيني عن كم سطر؟ هني صار عندي واحد، اثنين، ثلاثة، هني عندي كلهم ب line واحد. هذه الفكرة كلها، الفرق بين ال for loop وال while loop. طبعا المتغير هذا اللي هو t فقط راح نقدر نوصل له من يكون داخل القوسين هذا، أنا برا القوسين ما اقدر نوصل له، ما نعرف شنو قيمته. مثلا لو اسوي cout، حلو، cout t it will not work، يعني ما راح يقول لي error وين t. تشوف راح يقول لي التالي، ال error use of undeclared identifier t، ما اعرف شنو t، قاعد يقول لي عطني شنو t، هذا قاعد يسالني عنه. حلو، اما هي من اقول له cout t راح يعرفه. شوف عرفتي، لانه يكون داخل منطقته، يفرض سلطته t في حال عرفته هني فقط ما بين القوسين، هذه هي سلطته، خارج القوسين قبل القوسين ما يفرض سلطته. اما لو سوينا integer t فوق مثلا equal to 0 او مثلا integer t بس، الحين t نقدر نشيلها مني خلاص لانها معرفة. حلو، وراح يفرض سلطته برا الحين لان صارت يسمونه global. هو مو global، بالاحرى global it's local in the integer main، لكن هني هو global هني. اما في حال عرفنا ال t هني فراح يكون global فقط في المنطقة هذه. حلو، خلينا نسوي مثلا الحين نشغل loop هذا، طبعا نحط new line end line عشان نشوف t t t، او لا نعرف هني صح عشان التعريف من فوق. هنا نلاحظ صفر لب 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 لي 9، هم 10 ارقام يعتبرون نبلش من صفر. اما لو بلشنا مثلا من 1 فلازم نقول له عشان يطلع 10 ارقام نقول له equal to 10. الحين راح يبلش من 1 لل10. هذه هي سالفة ال for loop. طبعا نقدر نسوي لها break، اكيد نقدر نسوي break، يعني نقدر نقول شي break. شو راح يسوي؟ واحد بس، راح يقول لي loop، يعني راح يقول لك ال loop راح يسوي بس مرة واحدة، لأن هني عند ال compiler شوي little bit it's smart، لأن قاعد يستخدم Xcode، I don't know about the Visual Basic. زين، at most قال لك شنو راح يصير، يعني ال compiler هو فهم انه في logic error. ال logic error اللي هو المنطق، هو شغال ككود صحيح لكن منطقيا غلط. وقاعد يحذرني، قاعد يقول لي ما لها معنى انت مسويها ال break هني. حلو. مثلا خلينا نفرض امثلة ثانيه. مثلا خلينا ناخذ cin من ال user، انزين، وابي في حال مثلا دخل لي قيمة معينه، مثلا قال لي stop، كلمة stop، ابي يوقف، يكسر ال break هذه. مثلا يقول له cin، هني نسوي برا مثلا string، ابي استخدم string مرة ثانيه، نقول له statement او terminate. حلو، زين، term، طبعا انا كاتب باختصار terminate، او sorry، هذا بالعكس، if terminate equal equal to، ممكن نقول له exit. حلو، else ما يحتاج، بس نقول له عيد ال loop. فاحنا نحتاج بس نسوي نوقفها اذا لقيت terminate، فراح نقول له يا اما break، هذا حل قدامي، او ان اخلي ال value t اكبر من او لا، يعني اخلي value t 11. خلينا نخلي value t 11، t equal to 11. زين، لو حطيت value t 10 راح يكمل مرة بعدين يوقف. sorry، مو double، 1، عشان هو assign a value to. الحين cout اعطاني، راح ادخل اي شيء، it will work one time، it will work the second time، third time، four، fifth، six، seven، exit، it stopped، exit، exit if terminate equal to. اي، شوفوا، حطيت t equal to 1 فراح يعيد. الحين حتلاحظون انه 2، اما لو حط 11 it will terminate. Exit، it stopped almost fully the app. شكرا متابعتكم، كان معكم اخوكم يوسف الصالح.